السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندي ان رونديفو في واحد البلاصة. البلاصة هذه يسميوها لو بول امبلوا، كيف في الجزائر يسميوها بتاتر لانام. المهم هذه زعما تفتش لك على الخدمة فاصون جامي لقات لي خدمة هي، وتقريبا 70% من لي فرونسي يقول لك بول امبلوا يساع غيان. المهم يا دي كونسيي تروح تحكي معاهم تقول لهم لا سيتياسيون تاعك، المهم تحكي لهم لا سيتياسيون تاعك. اذا ما فهمتش بوغ اون فورماسيون ولا ان ترافاي يعاونوك. دو توت فاصون نقولها ونعاودها 70% من لي فرونسي يقول لك سا سا غيان. اورغانيزم تاع دايرينو برك باش يرسونسيو لي شومور وخلاص. باقي اللي صحت له هاي هاو زهروا، اللي ما صحتلوش هاو شوف بلاصه واحده اخرى وخلاص. المهم رانا ماشيين مع بعضنا، رانا في الخريف، الورقة كاين في الارض. البلاصة هذه في الربيع تكون ما شاء الله. و فاصون كاين ان ترامواي هو كي فين بغيتش نهزو لانه ماهوش بعيد. دي فوا الواحد يمشي مليح عليه. تقريبا ما عنديش ان سوجي نحكي فيه، جوست قاعد راني نمشي، قلت بوركوا با ندير فيديو ما عنده حتى اسم. مي يقولوا بور لو بليزير. كاينه حاجه تعجبني هنايا فاصون انا ماركيتها، عندهم الترونسبور تاعهم يمشي. نقول ترونسبور ماشي ترونسبور اون كومون، سوا في السماء سوا في الارض. في السماء تهز راسك طيارات رايحين جايين، اسمها هذا باش تقريبا نقدر نقولوا سي ان كريتير تاع دوله متقدمه. عندهم لو ترونسبور، والدوله اللي تكون فيها لو ترونسبور ماشي تطوير عندها ايكونومي مليحه. نقول ترونسبور سوا ترونسبور دي مارشانديز، كيف منا كاين تي ار يفوت اسمها ان تران تاع مارشانديز، و تاع بيان سور تاع ترونسبور كومون، ان ترونسبور دي فواياجور، و دي تي جي في اوسي. المهم هو اذا راكم تسمعوا في الصوت هذا سي ان تران. البلاصه هذه كنت ساكن فيها. دي فوا كي نبغي نهز لو ترامواي نقول عند هذيك نستنى هذيك 10 دقائق. في 10 دقائق هذوك مينيموم يفوت عليك ان تران، المينيموم. لو ماكسيموم في هذيك 10 دقائق في كل دقيقه يفوت عليك ان تران. دي فوا تاع دي فواياجور، و دي فوا تاع دي مارشانديز، و دي فوا تاع دي مارشانديز تحسب الوقت راك تسمع كيف هذا سي ان تي جي في ما فيهش تحسب بزاف. قلت لكم دي فوا يفوت ان تي ار يهز لي مارشانديز، دير الوقت حسبتها قداش خطره كي يكون هكا طويل، تقريبا 1 مينوت هو تسمع فيه يفوت. تقدر هز لي مارشانديز انورم، قادر مينيموم يكون فيه 30 فاغون. هما البلاد تاعهم ماشي خاصة دير كي تشوف خاصة لو ترونسبور
سوا ترونسبور اون كومان ما نحيوش، خاصة ليون، لأنو أنايا راني في ليون. كيف راكم تشوفوا، ها هو كاين بيس، ها هو هذا هنايا منا سي ان ترامواي، ومن هي دوك نروحو نقدمو شويه نلقاو ان اوتر اري دو بيس. خاصة في ليون قلت لكم حكمتها لو ترونسبور اون كومان، جو دير حكمتها لا سوسيتي كيوليس. سوسيتي بريفي، ماهيش حاكمه في ليون برك، حاكمه في ليون بوردو، وحاكمه في الامريك، وتبان لي في الالمان، ومام في دي بي افريكان. المهم سيتي ان غروند انتربريز. قلت لكم في ليون لو ترونسبور اون كومان، ما تقدر اللي ما عندوش سياره قادر، ما اللي عنده سياره ويبغي ما يمشيش بالسياره، لو ترونسبور اون كومان كاين ماشي. واحد ما يحتاج بزاف السياره، خاصة اذا يكون يخدم في لافيل، ما عندوش بوكو ديبلاسمون، السياره تقريبا ما عندوش يدير بها، لانه منظمينها بيان. في تقريبا دي زاري دو بوس في كل 500 متر، دي فوا في ان سول اري ولا ستاسيون تلقى ترامواي بوس اسمها عاوتاني ديجا جوج، ودي فوا تلقى في ان سول اري تلقى ستاسيون تاع ترامواي ودو ستاسيون تاع بوس، وبتاتر تلقى هذيك ما توليش كيف. اذا حكينا على لي غار تاعهم، توت فاصون يديروا بار زون، كاين انتيريور وكاين اكستيريور. كاين دي زون سما كيف نقولوا حنا دي غار الانتيريور تاع ليون فيلوربان، هادو في زوج ملازقين في بعضهم. ومن بعد كاين دي كومون واحد اخرين داروا معهم دي كونفونسيون، لا كومون تاع ليون فيلوربان، ومشاو لهم لي بوس، لو ترونسبور اون كومون، لي بوس بيان سور. هادو تلقى باش تسمى تروح لهم تلقى دي كاع اكستيريور، ماهمش بعاد بزاف، ولكن تلقاه في الاكستريميتي تاع ليون فيلوربان، ويديو على دوطر كومون وشوا تابعين. يعني بيان سور كي نقول حنا لانه هنايا عندهم دي كومون وعندهم دي ريجيون، كيف لا ريجيون رون كاين رون وكاين رون الب. اذا حكينا على رون تقريبا راهي دي سيرفي 100% تقريبا، تقدر نقول 100% تقدر ترونسبور اون كومون. كاين دوطر كومون بغاو يديروا معاهم ليون دي كونفونسيون وهما مبغاوش، اكس ريزون ما نباليش على واش، لانه عندهم دي بوليتيك مختلفين. المهم اللي يجي هنا توت فاصون ماشي غير فرنسا، راهي كي بالنسبه لوروب راهي دوله متخلفه، كما يقولوا لي زونغلي عندهم ان بروفيرب، المعنى نتاعو يقول اذا شبهنا لوروب بأم ميزون، طاليان يديروها سي لا كوزين، ولونجلتير سي نسيت سي الهول ولا حاجه كيفاك، ولا صالا مونجي ولا حاجه كيفاك، ولا فرنسا سي لا تواليت. مهما كاين واش كاين في فرنسا بارابور لي زوتر بي اوروبيان، راه هي كي ماشي متخلفه، واش هو ما عندهاش نفس لي موان كيف لي زوتر بي، كيف لا سويس ولا فاصون اللي راحوا لا سويس ويرجعوا لا فرنسا. سورتو في المعامله، كاين
كاينه اون ديفيرونس، تخرج برك لا بلجيك كاينه اون ديفيرونس. توت فاصون هما اكل اللي واش يقولوا، قد ما تطلع في الاوروب قد ما الناس تربوا، قد ما الناس ما فيهاش الخبث والفساد اللي وهاد المظاهر ثاني تكلمهم في فرنسا. هذه هي واش هو توت فاصون بلادهم خدموها، يعني فو با تقدرش تقول لو كونترير، بلادهم مخدومه، بلادهم محافظين عليها. كي تشوفها بعد كيفاش راهي دايره بارابور قلنا لي زوتر بيي اوروبيين راه ما كاين خير منها. واش هو كي تشوف تفهم باللي الناس اللي تخدم فيها ناس تحب بلادها ما كان. هذه هي درنا بتيت بلاد ومبقاش باش نوصل. بقات المشيه واعد 5 دقائق هكاك نوصل. كيف منا في الجواه كاين المترو، كيف قلت لكم قبيل كنت نعت لكم ترامواي، وهنا كاين مترو كي تخرج على لاغوي هذه وتكمل ديريكت تخرج على مترو. ستادير اللي ما يبغاش يشري طاكسي في ليون يقدر ما يشريهاش. وإلا شراها يديرها نيسيسيتي يسمى اكستريم للمريض في الليل ولا حاجه كيفاك. بيان سور ثاني تكفي المريض في الليل طيط لومبيلونس يجيك، واش هو دو بريفيرونس كي تكون عندك طاكسي ما تعول على حتى واحد. وعندهم حاجه ثانيتك مليحه، كل غو مخدومه زي ماشي خادمين كل كيف بيان سور هما يخدموا افيك دي بلون شويه. وتشوف هذه، شوف هذا ريزيدونس وهذه ماهمش بعاد، شو ماشي كيف عندك اللي بحذاها هذه باينه بلي سي موديل نوفو ماشي كيف هذو، لانه تقريبا ولاو يخدموا هاك تقريبا ماشي حاجه واحده اخرى ثانيه تكفي مليحه. عندهم وين الاولاد يلعبوا، ماشي كيف عندنا الحاجه اللي يعني تقريبا الطفل الصغير كيكون اون فاكونس ما يلقاش وين يروح، خاصة يكون ما عندوش لي مويان ويقعد في البلاصه اللي راه هو كيعيش فيها ما يلقاش وين يروح. الطريق بيان سور ماهيش بلاصه باش تلعب فيها لانه الطريق مداير للطاكسيات، بلاصه باش يلعب فيها ما كانش. هاد لي مويان نورمالمون ماشي نقول لك لازم يكونوا شي هو لو مينيموم حنا بلادنا كبلاد راهي مليحه، فبرنا نغلطو. شي هو الناس اللي خدامه في اي بوست تخدمش بضمير، ماشي كل بيان سور لانه كاين اللي يخدم بضمير،
ولكن غاب الضمير. ميم اللي كونترولي الترافاي الخدمه، واش غنقول لك، ميم اللي يبغي يخدم هذاك ما يخليوهش يخدم، لانه الناس تاع بكري تقول يد وحده ما تصفر. هما عندهم حوايج، قلت ترى حوايجهم عزاز. عندهم حوايج ما عندهم حتى معنى، ويديروهم معنا بلا بوبليسيتي بيان سور، ويوليو دي بلاص تاع قلت لكم يوليو بلايص تاع توريزم بحوايج ما عندهم حتى معنى. إجليز ما نعرف واش يدير لها لا بوب، اون فات ما نعرف منين جابوها. المهم ويدير لك اون بوب تولي حكايه، الناس كل تجي والناس كل لانه اذا حكينا باغ اكزومبل على لافيت بلوميير، راهم لي فرونسي في هذاك لا بيريود يكريو ديارهم، يتفاهموا جيران، قال انا نقعد عندك هذيك لا بيريود ونكريو الدار تاعنا ولا الدار تاعك ولا شيء، المهم اللي تجيب دراهم بزاف ويتقاسموا الدراهم هذوك. لي زوتيل ما يكريوش لانه الناس تجي دو بارتو، حوايج ما عندهم حتى معنى. حنا عندنا في بلادنا في البلدان العربيه كامل توت فاصون التاريخ راه كيف البلدان العربيه. راني وصلت، هذا هو. المهم نتمنى يكون عجبكم لو فيديو، ما تنساوش ابونيو وبارطاجيو وسويفيو، ولا بروشان. السلام عليكم.